شرفتونا. اهلا وسهلا. يسلموا الايدين. تفضل. يسلموا. عفوا، انت شو اسمك؟ ايه شو اسمك؟ سألت سؤال غلط. عمار، خير شو في؟ عم يتحرش بلورين. عفوا؟ كلمة تحرش كلمة كتير كبيرة. أنا سألتها عن اسمها بس. عفوا؟ وشو بيفيدك اسمها؟ يعني قلت إذا بيلزمها شيء نحن بالخدمة. فيها هالحنون يهزيها، واللي بيطلع فيها تحرق ضيعة وما فيها، واللي بيطلع فيها تحرق ضيعة وما فيها.